السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة إليكسو التعليمية. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس رقم 6 في لو تشيريستور. وكل ما حنا زايدين وكنزيدو نطلعو شوية النيفو ديال التمارين باش الستاجير يفهم مزيان ويتبازا شوية في التشيريستور وميلقاش عندو مشكل. أول حاجة غنديرو لاناليز. السيركوي ديالنا هو الأول. عندي واحد الجينيراتور كورو كونتيني وعندي واحد جينيراتور دو كورو هنايا تيريستور. عندي واحد الكوميتاتور هنا في السكويد المختار ديالي، وعندي واحد لا شارج انا ككوموندي دابا غير واحد لا شارج ار ان. اون فوا قلنا الكورون يوصل لهنايا ندير هاد الجينيراتور، غتسنى تجي لامبيسيون عاد يتطلق، يعني ديك الوقفه اللي كيوقف هنا راه كيدير واحد لوطون ديال الروتار هو اللي تزاد جديد عندنا هنايا، وهما عاطينا هنايا يعني واحد طو ديال الروتار هو دو ميكرو سكوند. وي وعطينا هنايا اي هاش 10 ملي امبير يعني كورون مينيمال ديال لا شارج، وعطينا في تي 1.6 فولت هو لا طونسيون ديال التيريستور ملي كيكون امورسي في تي، وعطينا اي ال 80 ملي امبير هو لو كورون ديال لا شارج، و اي جي تي 20 ملي امبير هو الكورون اللي خاص باش امورسي ليا هاد التيريستور. نشوفوا اول سؤال. السؤال واحد ك إيكالا ان، يعني هاديك مسدودة. قالك كاين ليطا دي تيريستور ايكي فالون فالون اي تي اي في اكا. في اكا هي هاد في تي هادي. مزيان. دابا سديت انا هاد لانتيريبتور، يعني الا سديتو شحال غتولي لا طونسيون عندي هنايا؟ إيكالا زيرو، حيت بحال كيولي عندي خيط هنايا، خيط اون باراليل واحد يعني خيط اون باراليل مثلا لا طونسيون ديال في جي تي، يعني انا نورمالمون في جي تي خصها تكون عندي واحد لا طونسيون باش يتامورسي ليا ديك التيريستور. وي ولكن انا لا سديت مثلا هاد غيولي خيط بحال كتكور سيركوي هاد لي كاشيط هادي تكور سيركوي كتولي ايكالا زيرو. الا كانت ايكالا زيرو راه ما يتامورسيليش التيريستور. دونك هاد لا طونسيون شحال كتساوي؟ غدير لا ماي، غنديرو لا ماي ديالنا ونشوفو شحال كتساوي ديك لا طونسيون الاولى. نشوفو لا سوليسيون. سؤال واحد قلنا ك إيكالا ان، نبغاو نشوفو لا طونسيون في تي شحال كتساوي، فندير لا طونسيون ديال التيريستور. نديرو او إيكال ار واحد فوا ديك الكورون اي اللي كدوز فيها زائد ديك لا طونسيون في تي. مزيان. هادي اي ال شحال كيساوي؟ انا عندي التيريستور مبلوكي، دونك هذا ايكالا زيرو، كلها مشات الزيرو شنو بقى ليا؟ او ايكالا في تي، او ايكالا في تي ايكالا 48 فولت. مزيان. انا خرجت السؤال الاول. دابا غادي نشوفو السؤال جوج. قالك ا تي ايكالا زيرو، يعني في ليطا انيسيال كا سوفغي اي اون سو بري اوكيبي دي كونديسيون d'amorçage. مزيان. قالك كي الكونديسيون دوا رومبليي اي سي سي بور كي لامورساج سوا غارانتي، يعني شنو هي الاضافه اللي نقدر نديرها للجينيراتور دو كورون باش هادي تامورسا يعني 100% غارانتي. مزيان. شنو هو الكورو اللي خصني نعطي لهنايا باش يتامورسي التيريستور اللي عطينا له فابريكون؟ الكورو هو الكورو اي جي تي، هو هذا 20 ملي امبير، يعني الا رومبلاسيت هاد اي سي سي ايكال 20 ملي امبير راه غيتامورسي نيشان. هذا هو السؤال جوج بالنسبه للحرف ا. جوج ا عندنا اي سي سي خصنا نردوها ايكالا 20 ملي امبير باش يتامورسا غارانتي. دابا غادي نشوفو السؤال بي شنو كيقول. سؤال بي دو لا ميم فاصون كومبيان دو طون كا دوا il ريستي اوفير. مزيان. قالك شحال ديال الوقت باش تفتح هاد كا. دابا هي راه مسدوده ديجا، دابا حنا خدامين بها راه مسدوده وكان عندي التيريستور مبلوكي. مزيان. دابا هادي اللي كانت مسدوده ياك، وفي ديك هما شنو بغاو يقولوا لك في ديك الوقت اللي فين تحلات شنو هو لو طون اللي كتستغرق. وي بيان سور راه ما عندكش كيدير تعرف،
حيت السؤال هذا راه ما عندوش جواب بالنسبه لا، ولكن غير الا فكرتي شويه راه كتعرف الجواب ديالك شنو تعرف الجواب شنو بغا يقصد لك دابا هو بديك اللعبه. دابا انا عندي هنايا كورون، اون فوا غيتفتح هاد الانتريبتور، الكورون ما غيبقاش كيدور ليا غير في الدائره هذه، لا غيبقى غادي مفتوحه، غيمشي غيفتح ليا التيليستور، يعني غيولي ديك الفتحه اللي مرتبطه بها اللي مرتبط بها هاد الانتريبتور، يعني غيكون عنده علاقه مع ديك الفتحه اللي غيطلق ليا هاد التيليستور. يعني ديك لو طون اللي كيستغرق باش يتامورسا هاد التيليستور راه هو لو طون اللي كتفتح به هاد الانتريبتور. نعاود، دابا هاد الانتريبتور مسدود، دونك الكورون كيدوز ليا غير في هاد الحلقه هادي مزيان. اون فوا غنفتح الانتريبتور غيتامورسي ليا التيليستور مزيان. دابا اون فوا غنفتح الانتريبتور غيتامورسي ليا التيليستور، حيت ما كيبقاش نكور سيركوي، وحيت الكورون كيدوز بالزربه للتيليستور وكيدوز ليا الكورون باش كيولي باسون تيليستور. فهم؟ يعني ديك لو طون اللي كتفتح به اون فوا كيتفتح كيتامورسا، يعني هو جا عطينا لو طون دامورساج، يعني لو طون اللي كتعطل هاد التيليستور باش يامورسي ليا هو 2 ميكرو سكوند. ديك لو طون ديال اللي كيتفتح به راه هو لو طون تقريبا ديال التيليستور، يعني ديك تي ايكال تي كا ايكال تي جي تي ايكال 2 ميكرو سكوند. وي هذا هو السؤال بي. غنشوفو السؤال سي، قالك كي كونديسيون دو رومبلي ار واحد بوكي لامورساج سوا غارانتي. يعني دابا قالك اسيدي شنو هي الاضافه اللي نقدروا نزيدوها هاد ار واحد باش يتامورسي لنا التيليستور غارانتي. مزيان، نحسبوا لا فالور ديال ار واحد مع داك الكورون ديال اي ال اللي عطينا لو فابريكون. معايا نديرو غير لا مايل ديالنا. سؤال سي، سؤال دو سي، غنديرو لا مايل ديالنا، غناخدو جينيراتور او ايكال ديك لا طونسيون ار واحد، عفوا ديك ريزيستونس اي ار واحد فوا اي ال الكورو اللي عاطي لي ديال لا شارج زائد في تي. مزيان، انا عندي كلشي انتيري غير ار واحد ايكال او موان في تي سور اي ال. شحال كتساوي او هي 48 فولت ناقص 1.6 ديال في تي ملي كيكون امورسي على 80 ملي امبير اللي عاطيني لو فابريكون 48 ناقص 1.6 سوغ 80 0.58 بيان سور كيلو اوم، حيت عندي بالميلي هنايا. هذا السؤال سي. دابا غادي نشوفو السؤال 3، قالك سي لي كونديسيون بريزيدون سون رومبلي. وي نشوفو نقراو عندنا هنا. قالك السؤال قالك بو انفيرمي كا، يعني دابا فهاد لي طا عندي راه تامورسا التيليستور، يعني قالك واش ممكن نسد هاد الكا هذا. وي بيان سور نقدر نسدو، حيت كما كنقول لكم انا في الجينيراتور كورو كونتيني حدك تامورسيه المره الاولى كيبقى امورسي، يعني السيركويت الكاشيط من بعد ملي كيتامورسا التيليستور في الكورو كونتيني ما كيبقاش كيتحكم ليا في التيليستور سوا سديتيه سوا حليتيه، دونك ما عنديش فيها مشكل. دونك وي اون بو فيرمي كا، فيرمي كا. هذا السؤال ا. نشوفو السؤال بي، قالك كيلفي لو تيليستور كيلفي لو اس ار، يعني كي داير الحاله ديالو يكون امورسي، يعني واخا دير ديك الكا ما وقع له والو، لو تيليستور اي باسون او لا امورسي. نشوفو دابا السؤال سي، قالك la source E est un continu pour en bloquer le ECR. يعني الا بقى خدام ليا دابا واش غيتبلوكا ولا لا، يعني خدام في الجينيراتور هنايا راني عاطينا الكورو كونتيني، واش غيتبلوكا ولا لا.
كما قلت انا ما غاديش يتبلوكا. علاش؟ حيت خدام في الكورو كونتيني، عنده السينيال ديالو كيكون ستابل، يعني اون فوا كنامورسيه المره الاولى كيبقى ليا ستابل، يعني ما كيهبطش على ديك ايهاش ولا كيهبط للزيرو. كون كان بحال الكورون انترنيت كيطلع على الماكس كيهبط للزيرو، في الهبطه اللي كيهبط للزيرو تما خصك تولي تامورسي، حيت ديك الكورون ملي كيهبط للزيرو كيهبط على ايهاش. الا هبط على الكورون مانتيان حتى تولي تامورسيه عادي، يولي عاوتاني تامورسي من جديد. كور كونتينيو نوح ديك كتامورسي كيبقى توجور مامورسي تمايا حتى كتقطع ليليمونطاسيون لحد مازال ديزا لا طونسيون او الكورون بلا سورس راه امورسي تمايا. وي بنسى السؤال ديالنا نو ما يتبلوكاش. او نو نو با بلوكي لو تيري ستور، بلوكي لو تيري ستور ولا لو سي ار. وي بالنسبة للتمرين ديال دا رقم 6 كان هو هذا. إلى اللقاء إلى تمرين آخر إن شاء الله.